يعني كان فيه واحد شويه ديال التاخر بالنسبه لي زانسكريبسيون. كاين الناس اللي داروا لي زانسكريبسيون والناس اللي خرجت لهم الفيزا واللي دفعوا، دوك نقول لهم مبروك عليهم. وكاين الناس اللي يعني حتى انهم فكروا انهم ما يسجلوش هذا العام لان كانت ظروف وكانت امور اللي كما كنعرفوا بحكم التنقل ما بين المدن في المغرب ولا في المناطق الدول العربيه الاخرى. كما كتشوفوا حتى قضيه نتاع في لي دوموند دو فيزا يعني كانوا لي ريبونس في الساعه يعني داروا مزيان مع الناس. بالنسبه للناس اللي خرجت لهم الفيزا يعني واحد النصيحه انهم اين فوا كتخرج لك الفيزا انك من الاحسن انك تاخذ البي ديالك وتجي، ومن بعد يعني ان شاء الله دوك الترتيبات وهذاك الشيء في الساعه يدوز، يعني في الساعه ان الامور تتاقلم مع تاقلم بها. يعني كما قلتو كما درنا الفيديو اللي لونسيت في اليوتيوب، يمكن ما نعرف واش شفتوه ولا ما شفتوش، هضرنا على لونغاجمون دو بريزون شارج ولا درنا واحد الابداعات غادي نعاودو نهضروا فيها هنايا واحد شويه بما الناس اللي راها حاضره بعد هنايا تشوف معنا لا بريزون شارج. وبالنسبه للناس اللي غادي عندها شي تساؤل طرح التساؤل ديالها في الكومونتير وانا غادي نجاوب عليه. يعني كما قلتوا لا بريزون شارج واحد الحاجه اللي هي مهمه كما هضرنا عليها بالنسبه للناس اللي عادي يدفعوا الفيزا ديالهم ولا راهم مثلا عندهم رونديفو باش يديروا لا سيناتور ديال نتاع لا بريزون شارج في الكونسولا. خصكم تعرفوا بان هاد لو مونطون تاع لو غارون، هاد لو مونطون تاع لو غارون بالنسبه مثلا حنا نهضروا على الناس اللي كاينين في لا بلجيك، كنظن بانه نفس المبلغ اللي كيستعملوه بالنسبه لنفس الموضوع المبلغ اللي كيستعملوه في الدول الاخرى بالنسبه اللي كاينين في اوروبا. كما كتشوفوا هذا المبلغ هذا يعني كيكونوا فيه دو مونطون، ثلاثه ديال لي مونطون. يعني عندنا لو مونطون الاول اللي هو 1295، هذا كيكون بالنسبه لو غارون خصو يكون يشد هذا لو مينيموم هذا ياك. من بعد هذا لو مينيموم هذا كنزيدوا عليه، هذا لو مينيموم كيكون على لا باز نتاع واحد لي زيتود كيديروها كديرها هاد لي روفوني دانتيغراسيون سوسيال، كيديرها واحد لو بيرو كيقول مثلا هذا هو لو روفوني مينيموم اللي يقدر يعيش به الانسان في لا بلجيك. يعني هذا هو لو روفوني مينيموم اللي يعيش به البنادم في لا بلجيك، يعني اون بيرسون اللي هو سيليباتير. بالنسبه مثلا هذا البيرسون هذا بغى مثلا يدير بورت كوم ان غارون بالنسبه لشي واحد، يعني خصو هذاك المبلغ ديالو. مثلا حنا غادي ناخذوا اللي كاين هنايا الاغلبيه، نديروا الكالكيلاتريس بعدا باش نديروا الكالكول. نديروا الكالكولاتريس باش نشوفوا. كما قلنا كيقولوا بان هذا هو لو مونطون 1200 لا 1295 فاصلة 91. هذا هو لو مونطون دو مينيموم، لو مونطون دو باز اللي كيبديو به. من بعد مثلا نقولوا بلوس ليتيديون بطبيعه الحال غادي ياخذ هذا لو مونطون هذا 670 اورو، كنزيدوا عليه زائد 670 اورو، هذا هو 1965. يعني بالنسبه للغارون وبالنسبه ليتيديون اللي نفرض بان هذا السيد هذا مزوج وعنده جوج ديال الاولاد. كما كتعرفوا بان القنصليه ما كتاخذش لي زالوكاسيون فاميليال ولا هذيك الفلوس اللي كيعطيو للدراري ما كياخذوهاش اون كونسيديراسيون. يعني واخا دير لهم ان بروف بان السيد كيتخلص عنده الاولاد وكيتخلص عليهم، ما غاديش يحسبوها في هذا لو مونطون. يعني واش تيديروا مثلا نقولوا عنده جوج ديال الاولاد كيزيدوا 150 اورو لكل واحد، يعني كما كنشوفوها هنايا اللي اندكسي شاك اني باغ اغي رويال، يعني كيكون عندنا غير يعني اغيتي رويال كيكون 150 اورو نت، 150 اورو نت بار موا، فهمت؟ يعني نت ماشي البريتو. يعني هنا في لا بلجيك يعني كما كتعرفوا هذه امور راه واضحه كاينه في كاع يعني الصافي ديال لي مونطون. يعني كما قلنا عنده 1965 وكنزيدوا عليها 670 ومن بعد كنزيدوا عليها 150 مثلا في حاله الا عنده جوج ديال الاطفال كنزيدوا عليها 150 فوالا بحال هكا. يعني مثلا السيد خصو يربح اكثر من 2265 ولا يربح هذا لو مونطون هذا. الا كان السيد اللي صيفط لك لي فيش دو باي ديالو عندهم ان مونطون دو باز
ديال 2265 بالنسبه لواحد اللي مزوج وعنده جوج نتاع الولاد، والمراه ديالو مثلا كتوشي الشوماج ولا كتوشي شي ولا خدامه. هذا الشيء هذا كامل خصكم ديروه حتى هو في لو دوسيو بانكم كوا بان لا فام ديالو راها خدامه. كي غادي ديروا تعرفوا بالنسبه مثلا للكارو الا ما قال لكمش شحال عندهم بيرسون دو شارج، هذوك لي فيش دو باي، هذوك لي فيش دو بايمون اللي كيصيفطوهم لكم راه فيهم كيكونوا كاتبين شحال كاين بيرسون ا شارج ديالو، يعني كيكون اون ديتاي فيه. نتوما كديروا هذا الكالكول كتشوفوا واش ملي كديروا هذا الكالكول يعني كتشوفوا واش انكم الاخر يعني لو كارون ديالكم سولفابل ولا لا. الا شفتوه بانه كيربح اكثر من هذا الشيء وعنده جوج نتاع الاولاد، في هذه الحاله هذا كيكون سولفابل، وان حدود كبيره كتكون باش انهم يعطيو لكم الفيزا ديالكم. يعني هذه هي اهم حلقه اللي كاينه في لا دوموند تاع الفيزا كامله، اللي كما كتعرفوا بان بلجيكا يعني باش انك دير القرايه وتتبع القرايه ديالك في لا بلجيك عندك لا بروسيدور واضحه وعاودناها بزاف ديال المرات وكيعاودوها الاخوان وموجوده، كاين بزاف ديال المنابر اللي كتهضر عليها. يعني كدير ليكيفالونس، كدير لانسكريبسيون، يعني هادو امور اللي ولات دابا بديهيه، ويعني كتطلب واحد الاجراءات غير فقط الوقت هي اللي كتطلبوا، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. وانك الاهم حلقه اللي كما كتشوفوا انها لو غارون، بزاف نتاع الامور بزاف نتاع لو ريفو ما كيجيش لا على لانسكريبسيون ولا على لو دومين تاع لي زيتود اللي كدير ولا على حتى شي حاجه، ولكن الاغلبيه نتاع لي ريفو كيجيو على حساب لو غارون واش كيكون سولفابل ولا ماشي سولفابل. حتى هذاك الغارون مثلا اللي كيكون عنده لي فيش دو باي ديالو، مثلا واحد الشهر كيربح 2000، واحد الشهر كيربح 2600، واحد الشهر كيربح 2400 مثلا، كيكون هذا لو ديكالاج ملي كتكون هاد لا فاغ كتكون اون فاغ في لو فيش دو باي ديالو، حتى هي كتكون واحد شويه كدير واحد المشكل، لانهم ما كيحسبوش لا موين. الاغلبيه يعني البريفير باش يكون ان مونطون ستابل، مثلا كيتراوح ما بين على حساب مثلا لي جور ديال نتاع لو موا والاخر، يعني ما يكونش فيه واحد ديكالاج ديال 400 ولا 300 اورو، يعني يكون ان ديكالاج يعني قليل. يعني غادي ناخذوا الاسئله اللي كاينين في لي كومونتير ونكملوا على القضيه ديال الاخر. بالنسبه لحسن ساجي ان كيستيون بوغ ان غارون انديبوندون في المغرب. بالنسبه الى كان الغارون بالنسبه لحسن الا كان كما قلنا لو غارون كاين انديبوندون كما قلت لك، يعني احنا شرحنا هنايا بالنسبه انه في المغرب وانت كتكون في المغرب، احنا شرحنا هنايا هذه القضيه هذه بان لو غارون كيدير لا بريزون شارج، خصو يمشي معاك يدير لو رونديفو يمشي معاك ويسني هذاك لا بريزون شارج. الا شفتو هنايا في المهم الا دخلتوا البلوغ الا دخلنا نعاودوا هنايا من الاول نرجعوا للور، مثلا البلوغ راه هو الاول لانكس، ونقول لك غادي تمشي راني لتحت داير السورس تاع لوفيس دي زيترونجي، يعني كتدخل للسيت نتاع لوفيس دي زيترونجي كاين لانكس هو هنايا كما قلت لكم. تشوف لانكس هو هذا هو اللي كيعمروا لو غارون ديالك، فهمت. لا سينياتور من الاحسن اللي بريفيرابل باش انه يخليها حتى لو بيرو تما نتاع ليغاليزاسيون في الكونسولا ولا شوفير كيغاليزيو في المغرب في لومباساد ولا لادمينستراسيون اللي عندها هاد اللي كيخولها انك تغاليزي فيها، وانك تغاليزي تما ويسنيه تما سور بلاص، يسنيه ما يجيبش الورقه سينيي، يسنيها سور بلاص قدام هذاك لا جوب. هادشي على حسب ما قريت وسمعت على مجموعه ديال الاخر. كما قلت لك هنا غادي تلقى اون ديتاي، كاين بزاف لي ديتاي وكاين بزاف نتاع الفروع اللي كاينين في لو سيت باش انهم غادي يوضحوا لك. غادي نرجعوا السيت وكما هضرنا بان بالنسبه الى كان انديبوندون، يعني اول حاجه ولا اهم حاجه بان هذا يكون عنده ان روجيستر دو كوميرس، ويجيب لو روجيستر دو كوميرس ويجيب هذوك العمليات البنكيه ديالو، يعني هذوك لي زيكستري بونكير جو بونس انهم كيطلبوا ديال 20 موا، كيجيب حتى كاين البيلون ديالو على حساب الاخر باش انهم كيديروا هذاك لو كالكول، هما كيعرفوا يديروا هذاك، ولا لو كونطابل كيعطيه هذاك الوراق اللي خاصين بان السيد شحال كيربح باش كيشوفوا
باش تيشوفوا الامور ديالو. بالنسبه كاين واحد الامور اللي كي في القضيه ديال لو غارون، خصوصا الا كان في لا بلجيك ولا في الاخر، كاين بعض الامور اللي كتعاون. مثلا الا كان هذاك السيد عنده كيتوشي مثلا عنده لي شيك دو غوبا، خصو يمونسيون يعطيكم واحد لاطيست بانه يلتوش دي شيك دو غوبا، يعني هذاك ليستوريك يتبعوا ويصيفطوا حتى هو مع هذوك الوراق. مثلا الا عنده ان كريدي دو فيزا كارت بار اكزومبل، يدير مثلا اتيساسيون بونكير ولا يجيب غير واحد البرين سكرين من لو كونت بونكير ديالو بانه عنده فيزا كارت ولا ماستر كارت، لان هذا سي ان كريدي ويقدر هذاك لارجون بار اكزومبل يستعملها اون كا او الا كان شي بروبليم. بالنسبه موبيله وانا كنهضر يعني تقدروا تكونفورموا لي الصوت، واش كاين الصوت ما عرفتش، يعني كنظن ان الناس الا كتسمعوا مزيان الله يخليكم كونفيرميو بالنسبه للصوت. المهم غادي نكمل الهضره بما نشوف لا كونفيرماسيون هنايا في الاخر في التعليق. كما كنظن انني جاوبت على حسن. نمشيو عند ابراهيم. كاين انا دفعت في لو 23 مي مازال ما تبان لي في لو سيت دي زيترونجي، واش هذا شيء عادي؟ نعم انت دفعت في لو 23 يعني هذه صافي 2 جور، يعني دابا الويكاند 23 يعني الجمعه، انت دفعت نهار الجمعه جو بونس لو 23 يمكن فوقاش لو 23 في لو 23 يعني السبت، يعني هنايا لو 23 الحد فوقاش دفعت بالضبط بالنسبه لابراهيم في لو 23 نورمالمون لا ميزاجور كتكون كيكون واحد الديكالاج، ولكن ماشي بزاف، يعني واحد ما كيكونش ديكالاج كبير باش انه كيكون عندك هذاك لو نيميرو دو سويفي وهذاك الاخر باش كتبع لو سيرفيس. فوالا صافي كونفيرمي. بالنسبه للوميير دي جور مي دون لو كا دو غارون il a de l'argent dans son compte bancaire, même si mon salaire il répond, elle est solvable. C'est mon cas. L'année passée, je suis en Belgique. بطبيعة الحال يعني لو غارون يعني مثلا نقولوا عنده واحد لو سالير، وهذاك لو سالير كيكون مثلا سو واحد المبلغ، ولكن عنده الفلوس ديالو في الكونت بونكير. يعني الا كانت عنده الفلوس ديالو في الكونت بونكير مزيان. علاش شنو تيديروا؟ كيقولوا مثلا بان هذا الاتيديون كيحتاج واحد 670 اورو كما قلنا حنايا باغ مو. هذيك 600 فوا مثلا فوا 12 باغ فوا 3 زون، يعني هذا هو لا ديوري دي زيتيد الاغلبيه اللي كيديروا لي هوتيكول ولا فوا 3 زون. يعني كيشوفوا مثلا عنده هذاك لو مونطون، يعني عنده واحد 20000 اورو ولا 15000 اورو في الاخر، كيقولوا فوالا راه عنده هذا واحد لو ريزيرف اللي يقدر يخليه لهذاك ليتيديون. يعني ما كيكونش اشكاليه. حنا الاشكاليه فين كتكون؟ بان الناس اللي ما عندهمش اللي كيصيفطوا لهم غير كاين بزاف ديال الناس اللي كيصيفطوا غير لو فيش دو باي، ما كيبغيوش يصيفطوا لي زيكستري بونكير ولا هذاك الشيء. يعني ما كيصيفطوش المعلومات كامله. وحتى ليتيديون خصو لهذوك الناس يقول لهم فوالا صيفطوا لي المعلومات، ها شنو خصني وشنو خصني. يعني هذا هو يعني كاين الناس اللي كيكون مثلا من الاحسن انك ما ديرش ان كونت بلوكي في المغرب، دير ان كونت كورون ودير فيه مثلا واحد البركه تحط فيها وتقول فوالا هذا في حالتي الا انكم عطيتوني الفيزا انني غادي ندي معايا هذا الاخر. يعني هكا كيديروا بزاف ديال الناس. بالنسبه لابراهيم خويا دفعت في لو 23 جويي ومازال ما بان لي في السيت واش هاد غير شوف واش راك انك كتدخل. بالنسبه لابراهيم في السويفي شوف واش انك كتدخل الكسميتو هذاك لو نيميرو دو سويفي اكزاكت، هذاك لو باركود اكزاكت واش هو اللي كتدخلوا، لان شي خطره تكون شي كونفيزيون. الى ما وصلك حتى شي حاجه، من الاحسن انك تاخذ كونتاكت مع تي ال اس ولا تي ال اس في كازابلانكا، ولا انك تتصل بلوفيس دي زيترونجي من الاحسن. يعني لان دابا راه شهر، يعني الناس اللي على ما كنشوف اللي كيدفعوا 2 سمان 10 جور 2 سمان 3 سمان ماكسيموم كيجاوبوهم. انت راك دابا في ان موا، انا كنصحك انك تتصل بلوفيس دي زيترونجي. بالنسبه لسي ابراهيم بالعزيز، بالنسبه لزكريا الحمودي سي اسماعيلي، انا دفعت كاع في فيفري ومازال ما جاوبني ال بي. في نظرك مازال باقي لي شويه الوقت
باش نصايب الفيزا. بالنسبه للفيزا يعني راك في لا ليميت، راك في لا ليميت كما كنشوفوا دابا. كاين اجراءات انهم في الساعه كيجاوبوا، في الساعه كيتريتيو لي دوسي. يعني من الاحسن انك واش دير، من الاحسن انك تتصل باليو ال بي. لان علاش؟ لان اليو ال بي دابا راهم خدامين، لو سيرفيس دانسكريبسيون راه خدام، واتصل بالسيرفيس ديزانسكريبسيون. من الاحسن انك تصيفط بار ايميل وتقول لهم فوالا انا راني صيفطت لكم لا دوموند ومازال ما جاوبتونيش باوكي ولا نو. فهمت؟ يعني دابا كاع الناس اللي راها دافعه، وكاع الناس اللي راها دايره ان دوموند، وكاع الناس اللي واش غادي نقول لك، اللي راها في لا فيناليزاسيون تاع لو دوسي ديالها، من الاحسن انها تاخذ مثلا من غدا. يعني من غدا انك ماشي لي زيميل، ولكن انك كما كنعرفوا انك تقدر تروشارجي الباس نتاع الخارج، وانك تتصل للخارج. دابا ماشي ما كتبقى شي حاجه غاليه، وتتصل مع لو سيرفيس. ومن الاحسن انكم دائما تتصلوا ما بين 9 و 11، وما بين الوحده، ولا ما بين الزوج والربعه. هادو هما الاوقات من الاحسن انكم تتصلوا بها مع لي سيرفيس دانسكريبسيون. وهذه نصيحه بالنسبه لزكريا، لانك انت في فيفري دفعت ومازال ما جاوبوكش، يعني راه ما تخيطاوش كاع لو دوسي ديالك، ولا لو دوسي ديالك ما وصلش، ولا كاين ان مونك، ولا ما تقدرش تعرف. راك عارف هذوك لي بلاتفورم شي بارفوا ما كيخدموش، ولا لو تيليشارجمون ديال لي دوكيمون كيطيح ولا ما كيوصلش. يعني كتوقع هاد الامور هادي. بالنسبه لزينب، بالنسبه pour les étudiants assimilés utilisent une procédure de visa spécifique, sachant que les unis leur demandent pas un plan de financement. Voilà, بالنسبه les étudiants assimilés كيكون عندهم كيديروا لا ميم دوموند، ولكن في لو تريتمون ديال الدوسي ديالهم كيكون عندهم واحد شويه نتاع لافونتاج، بخصوصا انهم مثلا ما كيكونش عندهم لي فري دو دوسي، ما كيكونش عندهم لي فري ديال لي انسكريبسيون ديال الاخر. هذه كياخذوها بعين الاعتبار. يعني كيشوفوا بان السيد اسيميلي يعني غادي يكون عنده ما يكون عنده مشكل في الفينانسمون ديالو، وبانهم يعني انهم كيتريتمون الدوسي ديالهم بواحد شويه نتاع لا سوبليس، وما يعني ما كيكونش واحد التعقيد في هاد الامور هذه. كما قلت لكم بالنسبه للناس اللي مثلا اللي ما توفقتش هذه السنه هذه، واللي باغيه عاد ان شاء الله العام الجاي انها تدفع، اللي ما توفقش بحكم الظروف اللي فاتت واللي شفناها. بالنسبه نرجع للسؤال ديال زينب. دوموند با ان بلون فينونسمون، يعني يقدروا يطلبوا لك ان بلون فينونسمون. بحال الا طلبوا لك ان بلون فينونسمون تقول لهم بانك اسيميلي، تشرح لهم بانك ايتيديون اسيميلي، وبان عندك لي مويان، وغادي توري لهم هذوك لي مويان، وغادي تعطي لهم لي كونديسيون، ولا هذوك لي كونديسيون اللي غادي تستافدي منهم كوم كوا راك ايتيديون اسيميلي. بالنسبه لابتسام الحنفي، انا بغيت نسولك، انا دفعت وكملنا مرات، وكل مره تقول لي الدوسي ناقص، وكنعاود نصيفط لها، وهذه المره صيفطوا لي قالوا لي ناقص، ما فهمت والو. اي ميرسي. فوالا، من الاحسن انك تتصلي بهم. يعني دابا فوالا، يعني كل مره ناقص، ويعني وكتصيفطي لهم وكيقولوا لك مشكله. يعني سي با بروفيسيونيل هادشي اللي كيديروا معاك، يعني ماشي بروفيسيونيل. ولكن كنفضل انك تتصلي بهم وتقولي لهم فوالا دابا تقولوا لي، ومن الاحسن انك تسجلي هذيك لابيل وتقولي لهم واش سي بوسيبل باش نسجل لابيل، باش الا قالوا لك شي حاجه اخرى، ولا ابخي لو تليفون غادي تصيفطي لهم ان ايميل تقول لهم سويت نوتر كونتاكت تليفونيك وهذاك الشيء، بانكم قلتوا لي صافي تا وبانك كتطلبي لا كونفيرماسيون من هذاك الشيء، باش اون كا الا كان شي بروبليم ولا عطاو لك الانسكريبسيون ديالك اون روتار ولا شي حاجه، باش العام الجاي انك تيفيتي هذاك لو ديكالاج وهذاك الشيء. فوالا، كما قلت لكم بالنسبه للناس اللي ماشي فاتهم الوقت، ولكن كما عرفنا بان الظروف ما كانتش مواتيه، وبان العالم كامل كان مرون بهذه القضيه نتاع الكوفيد 19، بان العام الجاي راكم عارفين بان مثلا الكوتي فلامون فوقاش كيبدي فيه لانسكريبسيون، كتبدي في الموا د نوفمبر
تقريبا في المواد نوفمبر اكتوبر، يعني منا شهرين يعني تبداو تكونتاكتيو في الكوتي فلامون باش تشوفوا ان كومون الفير. بالنسبه لي زيتيديون اللي مثلا انهم كاينين دابا باغيين يقراو يكملوا لي زيتيد ديالهم في الكوتي فلامون في الكوتي والون، يعني من دابا يديروا ان بلان ديال لا دوموند، يشوف يدير اون ليست يسجلها في الاورديناتور ديالو، يسجلها في الجوجل درايف ويخليه يدير واحد لا ليست نتاع مثلا لي زيكول اللي باغي يقرا فيهم، مثلا يدير يجمع لي كوردوني شكون اللي غادي يتصل بهم وشنو كل ايكول وشنو تطلب، يعني يدير هذاك الشيء اون دوسيي ويدير واحد الماب سبيسيال بشاك ايكول بشاك يونيفرسيتي. كما كتعرفوا لي زونيفرسيتي لي زانسكريبسيون ديالهم في البروميير اني كيكونوا غاليين 4175، وبالنسبه لي هوت ايكول كيبداو من 1200 اورو. يعني من دابا تبداو ديروا واحد لا بريباراسيون، كتكون واحد البريباراسيون. شوف باش غادي نهضروا، لان بزاف ديال الناس كيقول لك خصنا الاخر، خصنا الموتيفاسيون، خصنا هذه لا، راك دابا ايتيديون، راك طالب، يعني راه عندك واحد لونغاجمون، هذاك الشيء ديال الموتيفاسيون هذه وهذه فريمون الله يسخر الجميع. ولكن كاين واقع، كاين واحد الواقع، كاين يعني في هذا الدومين هذا نتاع لي زانسكريبسيون، لا بالنسبه لفرنسا ولا بالنسبه لبلجيك ولا بالنسبه لامريك، اللي ضرب الحديد ما حدو سخون راه كاينه وكيجيبو. كتشوفوا يعني راه كاين الفوا لي جوسكو بو، يعني تمشيو مع لافير ديالكم جوسكو بو وتكملوا لا دوموند كوا سو سوا، يكون كوفيد ولا يكون طاعون ولا يكون بوحمرون. المهم ما يعني راه عندكم لا موتيفاسيون، عندكم واحد، ما تحتاجوش شي واحد اخر يموتيفيكم، ما تحتاجونيش انايا نموتيفيكم. انا واحد الحاجه الوحيده اللي نقدر نعطيها لكم هي المعلومه، اي واحد فقط هذه اللي غادي نقدر نعطيها لكم. لا موتيفاسيون الله يسهل على الجميع، لان كندخلوا في بعض الحوارات وبعض النقاشات هذا والاخر، وعلاش الموتيفاسيون ما الموتيفاسيون هذه. شوف كل واحد في هذا الدومين هذا، ماشي كل واحد كيقول راسي، ولكن كل شيء واضح، كل شيء باين، فهمت؟ يعني لا دوموند نتاع لا دوموند ديال ولا لا بروسيدور ديال لي زيتيد اون بلجيك راه سي فاسيل. عندك الباك كدير ليكيفالونس، مور ليكيفالونس كدير اون انسكريبسيون، كدير كونتاكت مع ليكول باش دير انسكريبسيون. الاغلبيه ديال نتاع لي زيكول ولا لي زونيفرسيتي كدير انسكريبسيون فيا البلاتفورم، ديرها اتون، ديرها في الوقت، باش الا كان شي حاجه الدوسي ماشي كومبلي ولا هادي انك تكمل الدوسي ديالك. من مور هذاك الشيء هذاك صافي كتبدي اون فوا كدير لا دوموند وكتدفع لي زيتود وكتدفع عفوا كتدفع لي زونيفرسيتي ولا لورديكول، كتبدي توجد كتكون دبرت على الكارون، كتكون الكارون قلت له واش خصك تصيفط ليه واش خصك تصيفط ليه، وفوالا هكا باش وفي الساعه الامور ان شاء الله غادي تمشى وتمشي بخير. بالنسبه للاركيتكتور، شوف بالنسبه للاركيتكتور الا كنت كاين مثلا الاركيتكتور مثلا، كاين الناس اللي الا كنت باغي ديرها في لي زونيفرسيتي، حنا كنعرفوا بان لي زونيفرسيتي كيطلبوا 13/20 وبانها سيليكتيف، كتكون شويه سيليكتيف لان كيكونوا فيها لي بروفيل شويه مجهدين. يعني مثلا الا كنت باغي ديرها في شي يونيفرسيتي، ومن الاحسن انها تندار في يونيفرسيتي، كديرها يعني كيطلبوا 13/20 في الباك. مثلا تقدر مثلا انك دير اون اوتر فورماسيون، دير شي فورماسيون اخرى مثلا لا توبوغرافي ولا شي حاجه، في مثلا دير اون برونش ديال التوبوغرافي وتجي، ومن بعد عاد تشونجي، دير واحد تنقص تبدل لو دومين ديالك، فهمت؟ بالنسبه للناس مثلا، بالنسبه للناس اللي عندهم كيكون عندهم مثلا خدلتهم النقطه ديال الباك، لان كنعرفوا النقطه نتاع الباك ماشي سهله باش انك تجيب 13/20 ولا هذه، وكيكون هذاك لو تراك، وكيكون واخا كيكون الانسان قاد انه باش يجيب واحد النقطه ويدير، ولكن هذاك لو تراك نتاع ليكزامان والاخر. يعني كاين هنايا واحد، كاين هنايا حتى هنا في لا بلجيك كاين بحال هذاك كوم كوا باك ليبر. يعني بالنسبه للناس اللي تيجيو من الاحسن انا ننصحهم انهم يديروا هذاك ما بقيتش عاقل على السميه ديالو هذه شحال، ما لان هذه شحال بعد شويه على الدومين،
يعني كيديروا هذاك بحال باك ليبر هنايا، كتبريباري له كتخلص عليه واحد 50 اورو، ومن بعد كدي ان ديبلوم ان باك بحال نقولوا حنايا باكالوريا بلج، وكيكون عندك الحق انك دير فيها، ما كتبقاش عندك هذيك لو بروبليم نتاع لا نوت، بحال الا كان عندك لا موتيفاسيون انك باغي تكمل. كما قلت لكم يعني اون جينيرال هادو هما الحوايج اللي هضرنا عليهم، هادو هما الحوايج المهمين. يعني بالنسبه للناس اللي راهم دافعين وخرج لهم لانسكريبسيون، يعني من الاحسن انهم لو بلي فيت بوسيبل انهم يديروا. كاين واحد الحاجه اخرى مزيانه، بان الكورونا ولا الكوفيد 19 هنا في بلجيك بدا كيطيح، واخا هكاك في ان سبتمبر لي زيكول كاملين غادي يبديو، يعني لا بريزونس اوبليغاتوار بالنسبه كاع بالنسبه للمدارس بعد الابتدائي، بعد الحضور غادي يكون اوبليغاتوار. وبالنسبه لي هوتيكول راهم تيشوفوا كيفاش غادي حتى هما الاغلبيه كيقول بانهم غادي يحلوا نورمال في الاخر يعني في سبتمبر ان شاء الله. وكاين لي زيكول اللي غادي يحلوا حتى الاكتوبر، يعني حلا حتى لو دومي ديال سبتمبر، وكاين اللي في لو دومي ديال اكتوبر. يعني كما قلت لكم هذا واحد اللايف اللي درناه قصير، غادي يكون قصير كما قلت لكم. كما شفتوا دابا نص ساعه راح نجاوبنا على بعض الاسئله، طرقنا لواحد الموضوع. ان شاء الله ما غاديش يكون هو اخر لايف، لان غادي نكون حاضر دابا بشكل كبير ان شاء الله. ونتمنى انكم تتفاعلوا مع المواضيع اللي غادي نبقى نطرحها في المجموعه. والا كان عندكم تساؤلات غير طرحوا، راه كاين ناس ما بزاف تيجاوبوا تيعرفوا، وغادي نحاول انا نجاوب الجميع. كنشكركم على هذا الحضور ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في واحد اللايف واحد اخر ان شاء الله باذن الله. مع السلامه.